قال النبي صلى الله عليه وسلم: من قال لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير 10 مرار، كان كمن أعتق 4 أنفس من ولد إسماعيل. الحديث صحيح عند الإمام مسلم. قال النبي صلى الله عليه وسلم: لا تسبوا الأموات فإنهم قد أفضوا إلى ما قدموا. صحيح الإمام البخاري. وقال صلى الله عليه وسلم: ليس شيئا أكرم على الله تعالى من الدعاء. صحيح الإمام الترمذي. وقال صلى الله عليه وسلم: إنما الشؤم في 3: في الفرس والمرأة والدار. صحيح الإمام البخاري. وقال صلى الله عليه وسلم: ما بال أقوام يرفعون أبصارهم إلى السماء في صلاتهم، فاشتد قوله في ذلك حتى قال: لينتهن عن ذلك أو لتخطفن أبصارهم. صحيح الإمام البخاري. يعني ما ينفعش أرفع رأسي للسماء كده منهي عنه، إنما أنظر في صلاتي كده أمامي، ده الصح. وقال صلى الله عليه وسلم: إن أحق ما أخذتم عليه أجر كتاب الله. صحيح الإمام الألباني. وقال صلى الله عليه وسلم: إذا دعا الرجل امرأته إلى فراشه فأبت فبات غاضبا عليها لعنتها الملائكة حتى تصبح. صحيح الإمام البخاري. وقال صلى الله عليه وسلم: إن الله تجاوز عن أمتي الخطأ والنسيان وما استكره عليه. صحيح الإمام ابن ماجه. وقال صلى الله عليه وسلم: اطلعت في الجنة فرأيت أكثر أهلها الفقراء، واطلعت في النار فرأيت أكثر أهلها النساء. صحيح الإمام مسلم. وقال صلى الله عليه وسلم: عجب الله من قوم يدخلون الجنة في السلاسل. صحيح الإمام البخاري. وقال صلى الله عليه وسلم: إنكم سترون ربكم عيانا. صحيح الإمام البخاري. وقال صلى الله عليه وسلم: سلوا الله أن يستر عوراتكم وأن يؤمن روعاتكم. الحديث في السلسلة الصحيحة. وقال صلى الله عليه وسلم: المسلم من سلم المسلمين من لسانه ويده، والمهاجر من هاجر ما نهى الله عنه. صحيح الإمام البخاري. وقال صلى الله عليه وسلم: ظل المؤمن يوم القيامة صدقته. صحيح الترغيب. وقال صلى الله عليه وسلم: إن الحياء والإيمان قرنا جميعا، فإذا رفع أحدهم رفع الآخر. صحيح الإمام الألباني في الجامع. وقال صلى الله عليه وسلم: ألا أدلك على كلمة هي كنز من كنوز الجنة، لا حول ولا قوة إلا بالله. صحيح البخاري. وقال صلى الله عليه وسلم: كل غلام مرتهن بعقيقته تذبح عنه يوم السابع ويحلق رأسه ويسمى. صحيح الإمام ابن ماجه. وقال صلى الله عليه وسلم: بابان معجلان عقوبتهما في الدنيا، البغي والعقوق. صحيح الإمام الألباني في الجامع. البغي هو الظلم، والعقوق هو عقوق الأمهات والآباء. وقال صلى الله عليه وسلم: لا تطروني كما أطرت النصارى ابن مريم، فإنما أنا عبده فقولوا عبد الله ورسوله. صحيح الإمام البخاري رحمه الله.